السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 10 في لا فورماسيون اونلاين سور يوتيوب ديال اكسل. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا دي فونكسيون اللي هما دي فونكسيون سامبل، باش ابخي ندوزو ان شاء الله نشوفوا لي فونكسيون لوجيك ونشوفوا لي فونكسيون دو كونتاج ونشوفوا ان شاء الله لي فونكسيون دي ريشيرش. يعني لي فونكسيون اللي نشوفوهم اليوم ان شاء الله هما دي فونكسيون اللي هما دي فونكسيون سامبل. غادي نشوفوهم ان شاء الله فونكسيون سوم، لا فونكسيون موين، لا فونكسيون ماكس يمين. ابخي نتعرفوا اشنا هي لا فونكسيون امبريك اللي نحتاجوها ابخي ان شاء الله. يعني اول حاجه نشوفوا لا سانتاكس ديال اون فونكسيون اون جينيرال في الاكسل. واحد لا فونكسيون كتكتب على هذا الشكل، كيكون عندي ايغال، اي فونكسيون كتبدا بايغال، اي فونكسيون في اكسل كتبدا في ايغال. و ابخي كيجي لو نوم دو فونكسيون، كل فونكسيون في الاكسل عندها الاسم ديالها، يعني كتبوا لو نوم ديال لو فونكسيون اللي خدامين فيها. ابخي كنديروا القوس. الحاجه الثانيه ملي كنديروا ايغال لو نوم دو فونكسيون كنديروا القوس. ابخي لداخل كنديروا لو زارغومون على حسب، هنا كيختلف من فونكسيون لفونكسيون. كل فونكسيون وشنو كاين الداخل ديالها. هنا كنستعملوا لي زارغومون، وهاد لي زارغومون كنديروا لا سيباراسيون ما بيناتهم بنقطه فاصله، يعني واحد لارغومون نقطه فاصله، واحد لارغومون اخر على حسب من فونكسيون. انا كتبدل من فونكسيون لفونكسيون. لي زارغومون ديال فونكسيون سي ماشي هما ديال لا فونكسيون سوم، ماشي هما لا فونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال، ماشي بحال. انا غنشوفوا ان شاء الله كل فورمول نشوفوا لا سانتاكس ديالها. وحاجه ثانيه عاوتاني عندنا في لا فونكسيون ديال اكسل ما كيكونش عندنا ليسباس. هنا كيكون واحد لو بيج من بين لي بيج اللي كيحطوهم في لي زيكزامان، سورتو اللي كيحطوا لهم لي زيكزامان كو سي ام. كيعطيك لي فونكسيون، والداخل ديال لي فونكسيون كيعطي واحد لا فونكسيون صحيحه، السانتاكس ديالها صحيحه. العيب ديالو انه كيعطيك مثلا ليسباس ما بين لو نوم ديال لا فونكسيون و مثلا هاد القوس. بالنسبه للفونكسيون ديكسل ما كيكونش فيها جامي ليسباس، يعني كلشي كيكون ملاصق، ما كيكونش فيها ليسباس. يعني هذا هو واحد من لي بياج اللي كتحطو في ليكزامان اللي خاص تردوا ليه البال. وهاد الفورمول كتسمى لا سانتاكس، يعني السانتاكس ديال لا فونكسيون. كل فونكسيون عندها لا سانتاكس ديالها. والحاجه هنا كيكون عندنا واحد جينيرال كيكون على هذا الشكل، كيكون ايغال وكيكون لو نوم دو فونكسيون الاقواس من الاول ومن الاخر، والداخل كيكونوا لي زارغومون هنا اللي كيتغيروا. هنا اللي كيتغير من فونكسيون واحد لا فونكسيون اخرى. هنا نشوفوا كيفاش لا سيزي ديال لا فونكسيون بعض المرات كيكون انك ساهل دير لا سيزي ديال لا فونكسيون من انك تجبدها من الانسيرسيون ديال فونكسيون. هنا نشوفوا جوج ديال الطرق اللي يمكن تدخل بهم واحد لا فونكسيون. باش انك تدخل مثلا واحد لا فونكسيون سوم، لا فونكسيون سوم هي السانتاكس ديالها هو ايغال، كنكتبوا السوم، السميه ديالها نيت هو السوم. كطلع لنا هنا كنديروا دوبل كليك، ابخي كتعطيك هنا لا سانتاكس ديال لا فونكسيون سوم. لا سانتاكس ديالها انك كتكتب لا سوم، كتحل القوس، كتكتب لا النومبر الاول نقطه فاصله، لا النومبر الثاني نقطه فاصله، ثلاثه النقط. يعني تقدر تدخل بزاف ديال لي نومبر. مثلا ندخلوا هاد لابلاج، ندخلوا هاد لابلاج دي سيلول، اي بلاج دي سيلول ماشي مشكل، اي بلاج دي سيلول. كندخلوا لا بلاج دي سيلول، كنسدوا القوس، كنديروا اونطري. قلت لكم ملي كتكون عندي واحد لا ريفيرونس ديال لا سيلول وكيكون عندي جوج النقط، واحد لا ريفيرونس هنا هو واحد لا ريفيرونس ديال واحد لا بلاج، ماشي ريفيرونس ديال لا سيلول. انا واحد لا ريفيرونس ديال لا بلاج. ملي كيكون عندي واحد لا ريفيرونس ديال لا سيلول كيكون جوج النقاط، لا ريفيرونس ديال لا سيلول هنا كتسمى واحد لا ريفيرونس ديال واحد لو بلاج. وهاد البلاج هو هذا اللي فيه 6 ديال لي سيلول، 6 ديال لي سيلول. هاد 6 ديال لي سيلول نقدر ندخلهم وحده بوحده. مثلا ندير هاد لا سيلول يعني سي 3 وندير نقطه فاصله، دي 3 نقطه فاصله، او 3 نقطه فاصله، نرجع هنا سي 4 نقطه فاصله حتى كنكملهم. ولكن باش نختصر الوقت، علاش كنستعمل اصلا اكسل؟ باش نربح الوقت في لي كالكول. يعني باش عوض ما نبقى ندخل وحده بوحده، كندخل لا بلاج ديال السيلول اللي كندخلو على هاد الشكل، كندير ليه لا سيليكسيون وكندير كنسد القوس وكندير اونطري وكنفاليدي، وكتعطيني لا الصوم ديال هاد لابلاج دي سيلول اللي انا خسريتو. ابخي نمسحو هادشي. مثلا نشوفو الطريقه الثانيه هي انني كنمشي لفورمول، كنمشي هنا فورمول هيا، وكنمشي انسيرير اون فونكسيون، انسيرير اون فونكسيون. ومن انسيرير اون فونكسيون كنقلب على فونكسيون سوم. انا لي فونكسيون اللي كاين عندي هنا هو مثلا لي فونكسيون لوجيك بحال اي فو سي، يعني كيتسموا دي فونكسيون لوجيك. مثلا لا سوم غادي يكون في لي فونكسيون ديال ماتيماتيك.
حيت كاين في اكسل كاين فيه بزاف ديال لي فونكسيون، واحد العدد كبير ديال لي فونكسيون. ولا ما عرفتش فين كاين، واش كاينه في لا فينونس ولا كاينه في المات ولا كاينه في ستاتيستيك، كتمشي هنا كدير تو لي فونكسيون وكتكتب الحرف الاول ديال لا فونكسيون وكتقلب حتى كتلقى مثلا صوم. ها هي صوم، هذه هي لا فونكسيون صوم. كندخل لا فونكسيون ديالي هنا، خاصك تختار لا بلاج ولا مثلا تختار لا بلاج ولا تختار لي نومبر اللي بغيتي. تقدر تختار اصلا لي ريفيرونس ديال لي بلاج، تقدر تدخل انت الارقام ديالك، مثلا دير لا صوم ديال مثلا ديال 7 نقطة فاصلة و دير نقطة فاصلة، غنحيد هاد النقطة وندير نقطة فاصلة مثلا و 3. هنا النومبر الاول ندخل هنا النومبر الاول، هنا ندخل النومبر الثالث، هنا مثلا الثاني، هنا ندخل مثلا شتي كتدخل واحد النومبر كتعطيك النومبر اخر ودير ليه اوكي، وهنا كتعطيك لو صوم. حيت في لو صوم تقدر دير لو صوم ديال لي ريفيرونس، يعني لو صوم ديال هاد لا ريفيرونس ديال هاد لا سيلول، الكونتون ديال هاد لا سيلول وديال هادي ولا داكشي اللي عجبك، ولا تقدر دير لو صوم ديال الارقام اللي غتدخلهم بيديك. هادشي بالنسبه للاسيزي ديال لا فونكسيون. يعني قلنا بالاسيزي ديال لا فونكسيون كاين عندنا جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى كنمشي هنا كندير ايكال، كنكتب لا فونكسيون، كندير ايكال كنكتب لا فونكسيون ديالي، كندخل لي فالور كندير لو سوم. الحاجه الثانيه هي كنختار لا سيلول اللي بغيت، كنمشي للفورمول، ابري كنمشي لانسيرسيون ديال دون فونكسيون وكنختار لا فونكسيون اللي بغيت وكندير عليها لانسيرسيون، وكتعطيني واحد لا بواط ديالك اللي كندخل فيها لي زارغومون ديال لا فورمول. هادشي لاسيزي ديال لا فونكسيون. دابا نمشيو واحد لا فونكسيون، نمشيو لا فونكسيون ديال الصوم، فونكسيون صوم. بالنسبه لا فونكسيون صوم لا سانتاكس ديالها هو كيتكتب على هاد الشكل. لا سانتاكس ديال لا فونكسيون صوم هو ايكال صوم النومبر الاول النومبر الثاني، هي اللي شفناها دابا. دابا نوريكم غير صوم اوتوماتيك. كاين عندنا واحد لو صوم اللي كيتسمى صوم اوتوماتيك. مثلا نعاود نبقى نكتب دي فونكسيون، كندير لا سيليكسيون ديال هاد الجدول، هنا درت لا سيليكسيون ديال لي دوني وقلت لك سي يعطيني لي ريزولطا لتحت ويعطيني لي ريزولطا للجنب. مثلا كنت بغيت ندير غير لو صوم لتحت، هنا بغيت ندير غير لو صوم ديال هادو، كندير لا سيليكسيون ديال هنا حتى لهنا، ما كنديرش لا سيليكسيون ديال هاد الجهه. ولا بغيت يعطيني لي ريزولطا لتحت ويعطيني لي ريزولطا في الجنب، كندير لا سيليكسيون كنخلي يعطيني كندير لا سيليكسيون حتى ديال واحد لا كولون لجهه اليمين وواحد لا لين لجهه التحت، باش ان ندير هنا واحد لو صوم اوتوماتيك. هنا كنمشيو لاكوي ومن اكوي كنمشي كندير صوم، كيعطيك واحد لو صوم اوتوماتيك، كيعطيك صوم اوتوماتيك. نمشيو لي فونكسيون اخرين. لان فيهم لي فونكسيون مويان، فونكسيون ماكس و لو فونكسيون مين. نعطيكم واحد الجدول اللي فيهم لي سانتاكس ديالهم. بالنسبه لا فونكسيون مويان لا سانتاكس ديالها هو كيتكتب ايكال. كما قلت لكم اي فونكسيون في اكسل كيكون فيها في الاول ايكال، حيت الا ما كتبتيش ايكال كتبتي مثلا مويان اعتبرها ليكسل بحال كتبتي واحد ليكريتور، بحال كتبتي مثلا احمد ولا عبد الكريم، ولا كتبتي غير واحد السميه ولا كتبتي مويان. يعني الا ما درتيش ايكال اون فوا كدير ايكال كتكتب واحد لو فونكسيون. يعني سانتاكس هو ايكال مويان، ولداخل كاينين عندي لي نومبر. هنا بالنسبه لا فونكسيون موين وكتعطيك الموين ديال لي فالور. انا نحيدو هادشي، مثلا نحيدو هنا التوتال ونديرو موين، هنا موين ونديرو حتى هنا موين. سي بون. هنا ندخلو فونكسيون بيدينا. مثلا اول حاجه نديروها بلا سيزي، نديرو ايكال نكتبو موين. هنا فاش كتكتب غير تكتب الحرف الاول كتعطيك لي فونكسيون اللي بادين ام او، تكتب ايكغيك تعطيك لي فونكسيون اللي بادين ام او ايكغيك. هنا كاين عندك موين، كنكليك على موين كندير لا سيليكسيون ديال هاد لا بلاج، لا سيليكسيون ديال لا بلاج اوب، او كندير القوس الاخر وكندير اونطري كتعطيني لو موين ديال هاد لي فالور، لو موين ديال هاد لي فالور. هنا تقدر تدخل هنا لا بلاج دير لا ريفيرونس ديال لا بلاج، ولا تقدر تدخل لا ريفيرونس ديال السيلول بسيلول. مثلا ندير هنا سي 3 نقطة فاصلة سي 4 نقطة فاصلة سي 5 نقطة فاصلة
و 6 نقطة فاصلة بحال عاود ندخل لا ريفيرونس ديال واحد لابلاج، كتدخل لا ريفيرونس ديال سيلول وكدير اونطري وكتعطيك كتعطيك لو ريزولطا. وباش دير لا سيليكسيون ديال لي موين تقدر ديرها كما قلنا في الفيديو اللي فايتين، كنمشيو لتحت على الجهة اليمين كيخرج لي واحد زائد وكندير لا سيليكسيون ديال لي فالور. انا قلت لك لا ديفيزيون سور زيرو حيت مقسوم على زيرو، حيت هنا ما كاينش عندك لي فالور اللي دار ليهم لو موين. وبالنسبه كذلك لو موين كاين حتى لو موين اوتوماتيك، كاين فيه لو موين اوتوماتيك. وبالنسبه للموين اوتوماتيك نفس الحاجه، كندير لا سيليكسيون ديال لو طابلو. عفوا كندير لا سيليكسيون ديال هاد الجهات في الطابلو ديالي. ملي كندير لا سيليكسيون كنمشي كندير كليك. هنا كاين عندك واحد السهم قبيله الرسوم راه هو اللي كاين في الاول، واللي باغي شي فونكسيون اخرى كدير هنا هاد السهم. هادو هما دي فونكسيون اللي كيستعملوا بزاف وكان عندهم واحد لاكسي اوتوماتيك، حيت هما دي فونكسيون اللي هما كيدير لهم لا ريبيتيسيون بزاف. هنا كنمشيو قلنا موين، ايوا كاين عندنا هنا موين. ابخي كتعطيك الموين ديال جميع ديال لي سيلول، كتعطيك الموين اوتوماتيك. هادشي بالنسبه لو موين. دابا نمشيو نشوفو، نمشيو نحيدو هادشي ونديرو هنا مين، يعني المينيموم. نديرو مين، نشوفو هنا كيفاش كيكتب السنتاكس ديال لو مين. السنتاكس ديال لو مين ها هو كاين عندي هنا لتحت. لو مين هو ايكال وكتكتب مين، وكل داخل كاين عندك عاوتاني لا ريفيرونس ديال لي نومبر اللي بغيتي دير لهم لا مينيموم، تشوف فيهم المينيموم ديالهم. يعني نفس الشيء كدير ايكال، كدير مين، ها هو عندك مين، كدير لا سيليكسيون ديال لا بلاج ولا ديال سيلول على حسب داكشي اللي عندك، ولا على حسب داكشي اللي كاين عندك في ليكزامان. كدير ليه القوس عاوتاني في الاخر كتسد القوس، كدير اونطري كتعطيك لا فالور مينيموم. يعني هنا في التريمستر الاول شكون فيهم اللي باع اقل، يعني شكون فيهم اللي ما باعش مزيان. اللي باع اقل يعني ما باعش مزيان هي لينا. وفيها عاوتاني تا هو واحد لاكسي رابيد، يعني كدير عاوتاني تا هو لا سيليكسيون ديال لي دوني. ابخي كنمشيو هنا كنمشيو لمين، كتعطيك جميع لي فالور ديال لي مينيموم. هنا نشوف التريمستر الاول شكون بهم عاوتاني ما باعش مزيان، هذاك اللي باعت ب160 يعني شكون فيهم؟ ابراهيم ما باعش مزيان في التريمستر الثاني. التريمستر الثالث شكون اللي ما باعش مزيان؟ ساره. التريمستر الخامس شكون اللي ما باعش مزيان؟ عاوتاني ابراهيم. هنا بالنسبه لمين. وهنا عاوتاني كنشوف بالنسبه لابراهيم احمد اش من التريمستر اللي ما باعش فيه مزيان. احمد ما باعش مزيان بالنسبه للتريمستر الرابع، يعني التريمستر هو 3 شهور. شنو بقى لينا؟ بقات لنا فونكسيون ماكس. نشوفوا لا فونكسيون ماكس. نفس الشيء بالنسبه لا فونكسيون ماكس. انا كما كتشوفوا السانتاكس ديالها حتى هي ايكال ماكس، والداخل كاينين لو نومبر اللي بغيت ندير لهم لو ماكسيموم. يعني غندير عاوتاني هنا ايكال، كتكتب ايكال كتكتب ماكس. ها هي لا فونكسيون ماكس. كدير لا سيليكسيون ديال لا بلاج ولا ديال لي سيلول اللي عندك، كتسد القوس وكدير اونطري كتعطيك لا فالور ماكسيموم. يعني بالنسبه للتريمستر الاول شكون فيهم اللي باع ماكسيموم، يعني شكون فيهم اللي باع مزيان. يعني مسيو احمد هو اللي باع الماكسيموم في التريمستر الاول. وحتى فيها واحد لاكسي رابيد، يعني ندير لها ماكس رابيد. انا باقي خاص ندير لا سيليكسيون هادو ديال تحت. كدير لا سيليكسيون ديالك. ابخي كنمشيو هنا كنمشيو للماكس. ماكس ها هو ماكس، كتكليكي عليه وكتعطيك الفالور ماكسيموم ديال هاد لو طابلو. بالنسبه للتريمستر الاول شكون اللي باع فيه مزيان؟ كتلقى لينا هي اللي باعت لو ماكسيموم. التريمستر الثالث شكون فيهم اللي باع مزيان؟ كتلقى ان احمد هو اللي باع مزيان. ابخي التريمستر الكاتر كتقلب شكون اللي باع مزيان، عندك لينا. يعني هنا تقدر دير واحد لانتربريتاسيون ان هاد لانتربريز عندها جوج ديال لي بيرسون اللي كيديروا المبيعات مزيان اللي هما احمد ولينا. وكتمشي عاوتاني هنا احمد كنشوفو احمد امتى كيبيع مزيان. احمد كيبيع مزيان في التريمستر الاول. كنشوفو ابراهيم امتى كيبيع مزيان. ابراهيم كيبيع مزيان في لو تريمستر الثالث. بالنسبه لينا كتبيع مزيان ماكسيموم ديالها في التريمستر 2. وبالنسبه للمسيو
ساره كتبيع مزيان بالنسبه للتريمستر الاول. انا كيساعدك انك تعطيك دي فالور، وبالنسبه لي فالور بالنسبه لي زونتربريز ماشي الارقام اللي كتكون عندهم مهمه، انما خاص تكون واحد الانتربريتاسيون ديال هادوك لي فالور اللي كاينين عندك في الطابلو. يعني دابا كملنا لي فونكسيون اللي هما دي فونكسيون سامبل، شفنا لا سوم، شفنا لو موين، شفنا لو ماكس، شفنا لو مين. دابا نتعرفوا على اشنا هي الفونكسيون امبريكي ولا لامبريكاسيون دو فونكسيون ولا 3 ولا. يعني كيكون عندك سافون لوتيليزاسيون دون سول فونكسيون هي انسيفيزونت، بعض المرات انك تستعمل واحد لا فونكسيون انسيفيزونت يعني ما كيعطيكش لو ريزولطا اللي كتقلب عليها. داكشي علاش كدير لامبريكاسيون ديال دي فونكسيون باش تعطيك لو ريزولطا. مثلا نعطيكم، بغيت ندير لو سوم ديال لي موين، يعني كتعطي الاكسل دير ليا لو سوم، ديال لي موين ديال هاد لي فالور، دير ليا لو سوم ديال لي موين ديال هاد لي فالور اللي كاينين عندك هنا. يعني هنا كتدخل كدير هنا مثلا كدير ايكال، كدير لو سوم، وهنا كدير السوم. اول حاجه كدير عاوتاني هنا قلنا موين، كتكتب موين، وهنا كدير لا سيليكسيون ديال البلاج اللي بغيت دير ليه لي موين. مثلا البلاج بالنسبه للتريمستر الاول كدير قوس، كدير نقطه فاصله مثلا، وتزيد عاوتاني موين، الموين ديال التريمستر الثاني، ودير عاوتاني نقطة تسد القوس، ودير عاوتاني نقطة فاصلة حتى تكمل التريمستر الثالث، التريمستر الرابع، وغدير عاوتاني قوس باش تسد هداك القوس الاول اللي كاين عندك هنا، حيت عندك خاص داك العدد الاقواس اللي مفتوح يكون عاوتاني سديتيه من الجهة الاخرى، وغدير اونطري وتعطيك لو سوم ديال لي موين ديال التريمستر الاول، التريمستر الثاني، الثالث والرابع. هادي كتسمى واحد لا فونكسيون امبريك، يعني واحد لا فونكسيون داخله في واحد لا فونكسيون اخرى، هنا كتسمى واحد لو فونكسيون امبريكي. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نبداو ان شاء الله لي فونكسيون لوجيك، ونبداو في لا فونكسيون سي اللي كاينه فيها حتى واحد لو فونكسيون امبريكي اللي كتسمى لامبريكاسيون دي فونكسيون سي، اللي تقدر تكون جوج ديال لي فونكسيون سي ولا 3. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا لي فونكسيون لوجيك نبداو فيهم ان شاء الله. بون كوراج، كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين وديروا لايك الفيديو باش يوصلكم الجديد. الله يعاونكم، بون كوراج، ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم باش كلشي يستافد. الله يعاون.